كاينه العوده السريعه، راه كاين اللي كيخرج 3 ايام نهار، راه انا وقعت لي شحال هذه، راه خرجت 3 ايام، لا 4 خرجت من السينون، نهار الاثنين لقاتني مريح مع الدراري في السينون. كيولي يبان لي اي حاجه ساهله، يقدر يضرب هذا بجن واحد ديال العصبه، يقدر يبيع لهذا، يقدر يدي لهذا، كيولي عنده بحال الحريه بحال السجن. المساوس ديال الحبس القديم كانوا فيهم بزاف ديال المساوس واعرين خايبين بلا ما نذكرهم. كاين راجل اللي كيكون راجل ما كيبقاش راجل، هذا الشيء ما كاينش دابا هنا. هادو كاين مساوس ديال والو، ديال شفت معاك السكر بغى تناقض شي معاه نجي نحداك نضربك، هذه قله الرجوله ماشي رجوله. كتجي فيه الضربه وسط من المضاربه راه كيتحمل، كيقول انا ضربت وانت ضربت. كاين اللي كنهضرك على اللي ما عالمش على راسو، غادي كاين شي واحد اللور كيدير ليه هكا. علاش؟ واخا الحراسه مشدده هاد الزياره مابقاش كيحلوا على كل شيء ويخرج كل شيء، كيحلوا عليك كتبقى في الكارتي، ولكن الا تفر باش شي واحد وتلاقى مع شي واحد كيعطيك. عباد الله كتضرب واحد النهار في الكور خارج هنايا في هاد الشده، اتا جا واحد ضرب واحد من هنا، وملي كتكون شي مطايفه في الكور بالماط وبدوك كورنيطات، كيقول لها كورنيطات، كورنيطا هي ديال الباياس، واحد الجعبه طويله كيصاوبوا لها باندا كتولي بحال الجنويه، تيكونوا مطايفين تيدخل الموظف كله كيبان لك سلتو، اللي عنده شي حاجه خزانه الرقه ولا لاحه وقف دارها. علاش؟ حنا علاش كنخافوا وما كنحسبوش. لكن باش وحدين كنعرفوهم من المدينه راه بقاو كيضربوا بالحبس سماتو. انا واحد صاحبي دابا راه قدو قد با كنعرفو يلاه خرج 74 سنه. كاينه واحد الفئه اللي هي كتبغي تجرك لواحد الطريق باش تعاود ترجع عاوتاني تتاجر وكذا وتعاود تعتقل وتعاود تعيش العذاب والمعاناه من جديد. الحريه تاج فوق رؤوس الاحرار، لا يعرف قيمتها الا الساجي. السلام عليكم أعزائي المشاهدين، ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج دريبي تيفي. ضيفنا اليوم سجين تائب قضى 24 سنة خلف القضبان، مقسمة على 22 شدة. تطلق سراحه من آخر شدة حوالي شهر فقط. الأخ شيبوب في حلقتنا اليوم هو مرآة لواحد الواقع اجتماعي ونتاج ديال واحد البيئة اللي كتحمل في الطيات ديالها الحرمان، العنف وضيق الأفق. القصة ديالو ليست قصته لوحده، بل هي قصة المئات وربما الآلاف من الشباب الذين يعيشون في أحياء مهمشة مثل حي مولاي رشيد بمدينة الدار البيضاء. في هذه المناطق اللي كيختلط بها الحلم بالكوابيس والطموح بالانحراف والبراءة بالقسوة. اليوم الأخ شيبوب غيفتح لنا قلبه ويتقاسم معنا تجربته القاسية داخل عالم السجون، وفي نفس الوقت غنحاولوا نفهموا معاه الأعماق النفسية والاجتماعية والسيكولوجية اللي خلات الأخ شيبوب يعيش في هذه الدوامة. حلقتنا اليوم دعوة للتأمل، للحوار، وربما لبداية مصالحة بين الفرد والمجتمع، مصالحة بين الأخ شيبوب ونفسه. مرحبا بك الأخ شيبوب، وشكرا لأنك قبلت الدعوة، قررت تفتح لنا قلبك. كنشكرك على الاستضافه خويا دريبي تيفي، ومع احترامي لجميع لي فان ديالك وجميع الناس، وكنشكرك خويا وتحياتي لك. أخ شيبوب، عمرك حاولتي تصالح مع ذاتك في بعض اللحظات؟ بزاف المرات، ما مره ما جوج ما ثلاثه. مؤخرا كنت مشدود، ما يلاه خدت 20 يوم، ديما كنبقى نبغي نصالح مع نفسي، كنبقى نأنف الضمير ديالي علاش شديت وكيفاش كذا وما خصنيش هادي، وعشت واحد السنين بزاف داخل المؤسسه، وعلاش انا ما نكونش واحد الانسان واحد اخر ونكون واحد الانسان مزيان. ولكن الحمد لله قدر الله وما شاء فعل. يعني كتبقى في واحد الصراع ما بين عقلك وما بين نفسك. بصح مع النفس ديالك كتبقى صراع ذاتي داخلي. يعني انت ما راضيش على هذا الوضع اللي انت فيه؟ ما غاديش ترضى 100%، ما عمرك غترضى، ولا 1000% ما غترضاش. اخ شيبوب 24 سنه من الاعتقال، مقسمه على 22 شده، هاد الارقام ما كتحركش فيك شي حاجه؟ كتحرك فيا بزاف، كتحرك فيا العمر اللي ضاع ليا، وكتحرك فيا شي حوايج اللي ما فهمتيني، يعني داخليا مأزم. وكنقول الحمد لله حيت العمر ضاع دابا، يعني تشوف الجاي، تصابر الحياه ودير واحد الحاجه زوينه، ما تبقاش دير شي حاجه خايبه، حيت هادشي
كما قلتي صار على الذات ديالنا بالمرض ديال الحبس، خرج علينا. يعني ضيع عليك واحد المده طويله من حياتك. طيب مده طويله بزاف كاع. الاخ شيبوب، على ذكر المده الطويله من حياتك، يعني وحنا كنتقدموا في العمر كنزيدوا نضجوا ونزيدوا نفهموا. يعني اخر شده ليك اللي يلاه خرجتي منها، واش عندك احساس انها المره الاخيره، ولا حسيتي بانك مازال كتعيش في نفس الدوامه القديمه؟ ودابا ما نكذبش عليك، انا في صراع مع الذات على حساب البيئه اللي عايش فيها. باغي ندخل فوق راسي ونجمع راسي، ما بقيتش باغي الحبس، الله تيشهد على كلامي. ولكن كاينه واحد الفئه اللي هي كتبغي تجرك لواحد الطريق باش تعاود ترجع عاوتاني تتاجر وكذا، وتعاود تعتقل وتعاود تعيش العذاب والمعاناه من جديد. اخي شيبوب، على ذكر الحومه والحي، يعني الحومه اللي كبرتي فيها واللي معروفه بالهشاشه وبالفقر، واش كتشوف هاد الحي لعب دور كبير في الانحراف ديالك، ولا قله عقلك هي اللي خلاتك تجر لطريق الغلط؟ هما بجوجهم، الحومه اللي كبرت فيها وقلت العقل ديالي هما اللي جروني للانحراف ومشيت في ديك الطريق العوجه. وشنو هما الحوايج اللي كانوا دائما كيخليوك ترجع لعالم الانحراف، كتخرج وكترجع؟ بحال قلتي كتبغي تميز بواحد العنصريه ديال القباحه، وديك القباحه ما صالحه والو، في الاخر كتلقى راسك انت اللي خاسر، كتلقى راسك على الاعتقال، قوه المخاصمات ولا التجاره في المخدرات، يعني كنهضرك على جميع انواع الاجرام. حيت كدير شي حاجه كتدخل الحبس كتعتقل، يعني ما خاصكش دير واحد الحوايج باش تعتقل، باش تبقى انت في الحريه بخير. يعني بالحكم انك تميز، واش دابا هاد التميز اللي انت كتهضر لنا عليه، واش شفتي شي قدوه في الصغر ديالك اللي تاثرتي به وبغيتي انت دير بحاله باش تبقى دائما متميز؟ يعني على حساب البيئه والصغر، كيف ما كنتي قلت لك شي وحدين في الدرب على حساب حي شعبي والهشاشه وداك الشيء، ديما كيبان لك واحد قبيح وواحد درويش وواحد كذا، بحكم انت صغير وخوتك عندك صغار، يعني بحال انت اختارت هذيك الطريق ديال القباحه والانحراف، باش وحدين اخرين في العائله ديالك ما يتسالوا، دير لهم الهيبه للعائله. في الاخر ما كاينش الهيبه، انت خرجتي على راسك وضيعتي عمر ديال واحد صغير، كنا 30 سنه مشات في الخاوي، كي غدير؟ اخي شيبوب، بحكم المده الاخيره السجنيه دوزتيها في جوج مؤسسات، واش بجوجهم فيهم نفس الصرامه ولا كاين اختلاف؟ كاين اختلاف. المؤسسه السجنيه ديالنا معروفه عين 7 هي وكاشا، يعني كاين السيبه، كثرة الضرب والجرح وكثرة المشاكل وكاين التعنصير، وبعد ما كيعيش اللي عنصر واللي ماشي عنصر، المهم عايش غير كل واحد والعيشه ديالو، وتجي تجمع كلشي هاد العيشه معذبه. وملي كتمشي لمؤسسه اخرى كاين واحد النظام هو اخر، كاين واحد شويه الصرامه، ولكن كاين القمع. السجين كيبقى ديما تحت الصباط، يعني اي حاجه كديرها كتقيدها لك. وكاين بعض الموظفين تما الله يعمرها دار، لا داعي لذكر الاسماء، كيعاملوك معامله بحال الاخ ديالو. وكاين بعض الوحدين راه لا حول ولا قوه الا بالله. الضرب والجرح داخل السجن كاين ولا ما كاينش؟ وهو اللي ولا موجود دابا حاليا في السجن عكاشه. عباد الله كتضرب واحد النهار في الكور خارج هنايا في هاد الشده، اتا جا واحد ضرب واحد من هنا، علاش ما عرفناش على السبب علاش ضربوا، ولكن كيبقى ديما هذا، يعني حتى في الحبس حتى الهضره تبدلت، المصطلحات ديال الكجام كنقولوا حنا، ديك المصطلحات تبدلات ديال السجين. حكا غنتجندوا على هذا، غندير اللقطه، نقدر انا نصيفط واحد لواحد ونقول ليه سير ضربو ديال اللقطه، يعني كيمشي داك الواحد كيضربو، يعني هو جا كيقول لي درت معاك اللقطه، انا خصني ندير مع اللقطه بشي واحد اخر وصاني عليه، وهذا الحبس غادي بحال ما هو. كيفاش نتجندوا هي نتجمعوا واحد 4 ولا 5 ولا 6 ولا 7 ولا 10، كتولي خاليه تجند معايا، تا صاحبي انا نضارب، انا خاصك تكون جنبي. كيفاش نتوما مسدود عليكم، كيفاش غتجندوا غتمشيو عند وحدين اخرين؟ داكشي في الكارتي، يعني في الكارتي يقدر ملي تخرج للكور ولا ملي كتكون الزياره، واخا الحراسه مشدده هاد الزياره مابقاش كيحلوا على كل شيء ويخرج كل شيء، كيحلوا عليك كتبقى في الكارتي، ولكن الا تصبر باش شي واحد يتلاقى مع شي واحد كيعطيك. يعني انا ما كاينش من دوز لي غير لقيتي شي فرصه، لقيتي شي فرصه كتعطيها، ولا في الكور في الساحه في الفسحه. هي من حيث الصرامه اللي ولات دابا في تطبيق النظام الداخلي من طرف الموظفين، يعني هاد الصرامه ما كتخلقش شي ردة فعل قاسيه من طرف بعض السجناء تجاه الموظفين؟ كاينه وقعات وحضرنا له، والسيد بلا ما نقولوا سميتو، يعني كان تا هو عنده الحبس، الله يدير ليه شي تا هو الخير، راه باقي مسدود الله يطلق سراحو، راه عنده مؤبد وكان بخير، هو تا هو داير بلاصتو كذا وهادي، ولكن ما حقار هو جيب ولاد بلادهم عايشين معاه بخير وعلى خير، ولكن جوج موظفين هو دارهم بين عينيه على قبل داك الطغيان، شدهم ضرب واحد المسجون خرج،
ملي مشى المسجون طلع جاب الشاف، حل الشاف باش يدخل عندهم جروا ويلوحوا، شدوا اخرين 5 اخرين بقاو كيضربوا فيه دوك التقاقب. تم طالع داك الموظف الثاني اللي شاد معاه الليل، ملي تم طالع شدوه ويضربوا تا هو. والدري تبارك الله بلا ما نقول لك راه متريني، حيت لاك الناس سميتو راه كيعرفوه الناس ولا دربهم ولا حتى المدينه ديالو ما قالتهاش. أخ شيبوب، رغم قساوة الحياة داخل السجن كتلقى بعض السجناء كيدخلوا كيخرجوا للحبس، واش عندك شي تفسير لهذه الظاهرة؟ كاين بزاف ديال التفسيرات، كاين اللي ما خدامش، كاين اللي يعني طيش، كاين اللي والديه مبصرينو، كاين اللي هو ضاصر، كله كيفاش داير. يعني هاد الدائره ما غتقاداش، حنا ماشي غنكونوا بحال واحد الدوله اللي فيها زيرو مونتيف، ضروري انما كيمشي قوم وكيطلع لك قوم، والسبب الرئيسي راه هو الفقر. الأخ شيبوب، المخدرات داخل السجن أغلبية السجناء كيقولوا أنها أصبحت شبه منعدمة. مخدرات كاينه يعني شبه منعدمة دابا، هي ما تعرفش شكون اللي كيدخلها ولا شكون اللي كيجيبها، ولكن راه كاينه وقليله. يعني مقارنة مع شحال هادي؟ مع شحال هادي كاينه قليله، شحال هادي كان كثير. دابا شي حاجة قليلة، شي حاجه قليله وصافي، قد الصباح قد وكايه ولا شي حاجه، ولا 5 لعيبات ولا 25 غرام. هاد المنع ديال المخدرات داخل السجن ما يقدرش يكون فعل الخير على المدمنين داخل السجن ويكون سبب العفو ديالهم من المخدرات؟ كاين اللي كيكون سبب العفو ديالو، وكاين اللي كيقاطعو حيت ما عندوش، بحال البليه قاطعه حيت ما عندوش باش ياخذها. حيت هذيك المده السجنيه ملي غتقطع الحشيش واحد المده، يعني تقدر تكون سبب العفو ديالك ملي تخرج مثلا على برا ما يكميش. كاينين الناس كيقاطعوا الحشيش، ولكن ملي تيخرجوا من النهار كيخرج نهار كيكمل الحشيش. لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. هادشي اللي كاين. بالنسبه لبغيتي طيب القويميله ديالك داخل السجن، واش كاينه شي طريقه؟ المهم كاينه طريقه، طيب ما بقاش في الحبس، الشاب شويه طيب فوت الخمسه يقلب لك قواملك. لا دابا قبل الخمسه، الطريقه ديال قبل الخمسه ولادي كاين واحد الطريقه، كتشد داك الحليب سليم كتقطعو وكدير الزيت اللي كان زيت العود ولا الزيت هذيك كديرها فيه، كتشد واحد الفشيله كتصاوبها كتحط هنا كتسردها بالزيت، كتحط واحده هنا وواحده هنا، دير فيها 4 بحال الشميعات، كتشعلهم، كدير طاوبه السكر هنا 2 وهنا 2، كتحط عليها الكاميله المقله البراد طيب. يعني كطيب مخزون بهذاك الزيت كتشعل العافيه، بهذاك الزيت كتشعل العافيه باش كطيب حتى كاميله ولا مقله بيض ولا شي حاجه باش كديباني راسك. وخزنها على الموظف، لا عرفك الموظف كتولي في المخالفه كاش ولا امني ولا تصاوبين كاسيخون. سمعنا ان القويميله ديالك كتخرج على برا وكطيب وترجع ليك. ما بقاتش، كان دابا كانت كتخرج دابا ما بقاش، ولكن غير على حساب الشاف. ولكن نعطيك الوقت توصل قبل الخمسه الله يعاون. انا حضرت الشاف بوط عباد الله هو منهم ضربهم تتشرشموا، واش فيهم ما فيهم والو، مع بصله وواحد الشنتيفه ديال الدجاج ولا ديال اللحم. ما طيبوش في الوقت، ما طابوش حيت ولا ما وصلاتهمش النوبه. ما وصلاتهمش النوبه، وقال انا غنمشي بحالي ما نبقاش نقابل هو من المساجين وبدا يبوط فيهم. يعني العافيه تقدر تخلق مشكل ولا شي حاجه؟ تخلق مشكل، ماشي مشكل، غير الموظف خصو يمشي، ما غاديش يبقى حاط لك هو واحد يطيب لك انت. على ذكر الماكله، كنسمعوا بعض السجناء في السيفيل كيقولوا على ان بعض السجناء داخل السجن عايشين بواحد البطبوطه ولا الطورطه ولا الطورطه ولا كيفاش الطورطه زعما؟ الطورطه خويا هي في العشيه مع وقيت العشاء، الانسان الحبس كيفرق عليك الماكله ديال العشاء مع 3:30 4، العشاء صافي تفرق ديال الحبس. يعني من 3:30 ولا 4 العشيه حتى تبغي تنعس، راه كاين واحد 8 السوايع ولا 5 السوايع غيجيك الجوع، شنو غتاكل؟ بعد المساجين حيت ما بقاش الكفه كتدخل وكذا، كتجي واحد المؤونه كيدخلوها لي دارهم واحد البون كيتقدى يعني كاشير وكيتقدى الفرماج والزيت وكذا وكذا الى اخره، وكيحط ضانونات وريبيات وبيموات وعلى حساب. كاين اللي يجيب بيرلي، كاين اللي يجيب داكشي، كل واحد وحسابه. كتشد بيمو باختصار، كتقاد داك بيمو كتبدا تصاوب فيه، هي راه كاين اللي كيعرف الطورطه كيفاش يصاوبها، كتصاوب طاج فوق طاج وكتحط في الشرجم بحال الثلاجه زعما تبرد صافي، وكتسالي توصل للوقيته ديالك كتقسمها انت وصاحبك ولا بوحدك. انا كنت كنتعاشر بوحدي، كنصاوبها كناكلها بوحدي. المهم كتقضيو ديباني كتاكلها بعدا كتشرب عليها موها حتى لك 200 الله يعفو على الجميع. المهم كتكالي المعده. وكاين الماكله ديال الحبس في الصباح في الغداء في العشاء؟ كاين الماكله كتجيك مع 10 تفطر، مع 11 ونص كتجيك الغداء ديالك، مع 3 كيجيك العشاء ديالك. الوجبه ديال البيريتيف هي مع 3. يعني كتبقى انت في 10 الليل كديباني بهذا الشيء؟ كديباني بهذه ولا شويه كاشير وكذا ولا عندك كتقضي. ما عندكش راه ما غاتقضي بوالو، تشرب الماء. وبالنسبه اللي ما كيجيو عنده لا زياره، ما عنده حتى شي واحد، يعني كيفاش كيديباني راسو، كيفاش يقدر انه يقدر يتعامل مع الدراري؟ كاينين دراري ولاد الناس رجال كيضربوا عليه كيعرفوه ضباب الله لا زياره لا والو،
كيتعامل معاه، واخا انت ما كتزورش كيصيفطوك غير واحد الكويد في بوسطه كتعطيه لهم كتصرفو كيعطوك كارو وسلام، تعامل معاه ما عندوش تعطيه، ولا كيولي يضحك معاك في الغرفه ما غدوزوش، ولكن في غرفه اخرى ما كتعرفوش ما عندك بدي رغم ان كاين القباحه كاين الانسانيه. كاين الانسانيه ضروري، كاين واحد النوع فيهم الانسانيه يتعامل معاك اللي ما عندكش. كاين اللي شي وحدين جاو في الازيلار حضرت لهم انا مع عطاهم مانط، جاو معاهم مانط دابا ترونسفير كيتزاد من عكاشه كيديو لحبس قر كيمشي بمانطه وحده، ملي كتدخل ديك المؤسسه كيقول لك سير غيعطوك المانط، ملي كتدخل لديك المؤسسه كيعطوك غير مانطه وحده، كله عندك جوج وغادي تضرب في الارض ماشي في باياس. وكاين هذو المساجين اللي كيشوفوا دوك الجمان كدور شويه المحن، هذا مانطه هذا مانطه هذا مانطه، كيجمعوا لك واحد 6 ولا 7 باير كتضربهم كتقول بعد البرود انا بخير. يعني كاين المحنه وكاينه واحد الظاهره، يعني كاين القباحه وكاين الناس كيصليو وكيتعبدوا داخل السجن. داخل السجن يعني كلشي كاين كلشي. انا راه كانوا معايا الناس كتوصل اسمع الاذان كينوضوا يصليو، وكانوا معايا وحدين ماشي هادو اللي في الامن كله كيصلي راسو، ما باغينش نشوف صلاه الجماعه. يعني تصلي بوحدك؟ كيصلي بوحدهم. ملي كتقول لي علاش فلان ما بغيتيش تصلي مع الدراري، تشوف اخويا انا ملي كيقول الاذان الله اكبر عاش خاصني ينوض يتوضا، كنقول له راه ما في الحبس ما عندهم فين يمشيو، كيقول لي لا خويا انا ما نسمع الاذان خاصني نوض. ما كيبقاش الخاطر، كيبقاش خاطر باغي يعني داخل السجن كلشي كاين المحنه، كاين القباحه، كاين التخصار، كاين الصاله، كل واحد وكيعزل الطريق اللي بغا. كل واحد كيعزل الطريق اللي بغا. عزلتي القباحه راه كاينه الدواء ديالها، عزلتي الصاله راه كاينه الناس ديالها، الاجر ديالها، يعني كل حاجه والاجر ديالها، كل حاجه وعندها موالاه. يعني دائما على ذكر الماكله، يعني في الاعياد واش باقا كتدخل الماكله ديال الوالدين؟ لا ما بقاتش حاليا، ما بقاتش. يعني اخر عيد اخر عيد دوزتو ديال العيد هو ما جاش فيه العيد الكبير. العيد الكبير. اللي قبل منه واللي قبل منه دوزتو تا هو في الحبس. ديك الساعه كانوا صيفطوا لينا الوالدين العائلات كنت باقي في عكاشه، والعيد الثاني دوزتو في ازيلات، وداروا واحد الاعلان حيت تمايا كيمشيو مع القانونيين، شي حاجه كيخرجوها معلومه جديده في المؤسسه كيكتبوا لك اعلان ديالها، كتبوا اعلان بان راه المؤونه ما غاداش تدخل وكذا وكذا، يعني من القدام الاعياد اللي جايين ما بقاش تدخل. علاش؟ كتصرف قال لك القرقوبي دايب والعيبات. دابا القرقوبي هو اللي كيدير المشاكل، هو اللي خلى الكفه تمنع، هو اللي خلاتها. القرقوبي كيدير المشاكل، وكاين اللي معصب مقطوع ما عندوش كيدير المشاكل ديما، ماشي بالقرقوبي، بلا قرقوبي كاين المشاكل. بالنسبه لداخل السجن كيف ما هضرتي قبيله على البلاصه وانك كتحول من سجن لسجن، واش ضروري دوز لاكار في الاول ولا مباشره انك تلقى الناموسيه ولا كيفاش؟ لا انك تقدر تنعس فوق الناموسيه؟ ما تقدرش تنعس، كتنعس النهار الاول في بيت البواجده في عكاشه، بعدا تهضرك على عكاشه، كتنعس النهار الاول في البيت البواجده في البلاصه، الجمان كيعطيوك وحده لقطه وحده الفراش، الغد اللي ملي كتفيكش كتدخل الغرفه كتلقاها عامره، كتلقى الزحام شباب وربعه شويه بنادم ناعس قد هكايا، تدخل عندي ما ندخل عندك. كاين اللي كيتعاملوا مع الاصدقاء ديالو كيتعاملوا معاه، كيكون عارفوا شي واحد كيجي كيعطيه بلاصه كيولي يضربوه في لاكار، وهنا كاين اللي كيبيع البلاصه وكاين اللي كيدمدمو هو شاد النوبه ديالو وباغي يطلع النوبه، وكيديروا ليه شي وحدين داك العناصر دوك العناصر ديال والو كيوليو بايعين البلاصه لواحد اخر وكيبقى يتسنى في النوبه وكل وحال. اخشيبو الشعور ديال السجناء اللي كيكون معاه الصمدان حتى كيجي العفو، كيفاش كيكون رده الفعل ديالو، كيفاش كيكون الاحساس ديالو؟ الاحساس ديالو اول حاجه ملي كتشوف فيه انت ولا كنتي داخل مع الغرفه وشتيه ما معولش وجا داك العفو كيبان لك صفار وضربات في واحد الصفوريه، واش هي كتسمى فرحه. يعني انا عايش في عذاب جاتني واحد الحاجه على غفله الحريه، حيت الحريه تاج فوق رؤوس الاحرار، لا يعرف قيمتها الا الساجي. كيفرح الانسان اي واحد كيجي العفو كيفرح. بالنسبه لهذا العفو الاخير، يعني الاكتظاظ واش نقص شويه ولا لا؟ نقص شويه، يعني ما بقاش هذاك عامر. كانت 50 في الغرف، انا ملي انا كنت في امني ما كانوش، كانوا عندنا 23 خرجوا جوج بقات 21، والغرف الاخرين كانوا فيهم 50، يعني بقات فيهم ديك 34 33، ما بقاتش ديك 50. خرجت 300 الحبس فيه 900 خرجت منه 300، يعني نقص الكثير 300 ربي 302. شي واحد الموظف سولت والله عمرها دار هو اللي تيقش انا كاع ما كنسحبش العفو. كاين قلت ليه سي فلان واش قال لي لا راه كاين 302 صافي سير كانت شي حاجه غايطوا لك، ومشيت عياش ما عيطوا لي والو الحمد لله. ما جاكش العفو؟ ما جاش العفو، كيجي العفو ديال الله. شحال كانت باقا المده السجنيه ديالك؟ 13 يوم، كتبقى لي 13 يوم ما خرجتش، ولكن فرحنا الناس وحدين اخرين خرجوا. كانوا دارين مساكن راه ما طلعش معاهم برا، كانوا غير انا غنخليهم، قال لك غنخلي ليه عام و8 شهور، عام و4 شهور، 10 شهور، 11 شهر. خرجوا كاملين وهما خلاوني وانا فرحت. علاش؟ يعني حشومه انت غتم غادي وغتسلم عليه وغتخلي لي باقي ليه عام ولا كذا، مسكين غيتفكر راك غادي للدار بغا يتفكر دارهم.
انا جاتني زوينه ملي مشاو وما سلموش عليا مع الفرحه زادوا، تهنيت. هذاك الشيء غتخلي لي هادي، هذا غيسخرك على هادي، الحمد لله حنا خرجنا لقيناهم بخير، فيهم اللي دخل سوق راسو وفيهم اللي باقي كيقلب على المساكين. اخ شيبوب، واش اي واحد كيدخل الامني كيديروا ليه الرباعي ولا على حسب المخالفه ديالو؟ على حساب المخالفه. الرباعي هو ما غيجيوش يديروا لك، ولكن على حساب المخالفه. كان شي ضرب شي واحد شي ضربه خايبه، معنصر مع شي موظف داير ليه شي حاجه، كيدوك الرباعي. كنت انا مسجون راه كيديروا لك جوج مينوطات. ولا او باغي تخرج للسبيطار وانت مريض ومسجل مصنف عنصر داخل المؤسسه كيخرجوك بالرباعي. دابا الامني كيديو ليه غير دوك المصنفين المصنفين كيشكلوا خطر على المساجين الاخرين. كيديوهم كاينين بعض السجناء مشكلين خطر على المساجين في الغرف وما كيهضروش معاهم، ولكن اللي طاح بين يديهم كيطبقوا معاه. اللي دار الغلط يدخل صافي كيدخل ما يعقلوش عليه. شنو اللي صعيب، الكاشو ولا الامني؟ ودابا حاليا الامني اللي صعيب على الكاشو راه كتضرب السيمانه 15 يوم كاع كتخرج. حيت كنا كنسمعوا شحال هادي كيقولوا في الكاشو يعني هو الصعيب، يعني دابا ولا الامني اكثر من الامني كيعطوك فيه مده كتحكم في مده كتدوز في المجلس التاديبي، كيعطوك 4 شهور ديال الامني او 8 شهور. وانت دابا 8 شهور غتخرج باللبسه الموحده وغتخرج في الكور، عندك ساعه في النهار و18 بمينوت يعني. وفي الغرفه اللي كتنعس فيها عندك امانه ديال الحبس، وانت لابس التوني ديال الحبس، وهذاك يعني كتحس براسك بشي حاجه بحال بشي كوكب ديال العذاب. كتولي كتمنى انك ترجع مع الناس العاديين. ولكن كاين بعض السجناء ما على بالوش، كيبقى يعيط الاخر من الامني يتعامل معاه ويتصارف معاه وهاني ويرجع ويمشي. وكاين اللي كيقول ناري يا ربي خويا ما بقيتش باغي نمشي للامني، كيتردع من داك الامن، وكاين اللي ما كيتردعش لهم. شنو اللي كيخليك تعيش داخل الحبس جديد بلا مشاكل؟ واش القباحه ولا تحضر راسك؟ لا القباحه ما تحضرش راسك، حضرتي راسك غياكلوك غيركبوا عليك. خدم شي طباحه راه غادي بنادم يبعد منك، غيضرب لك التاويل، ولكن على بالرجوله ما تكون معدي موال. ديما تشد العصا من الراس، بنادم بغى ينقصك ما تخليش واخا توصل معاه فين. يعني ملي كدير مع واحد هذاك الشيء كيعرفوك الاخرين كيوليو يحترموك، وكاين واحد النوع اللي كيبغي يبقى يقلب عليك، وكاين واحد النوع كيحترمك. والحمد لله حنا طلعنا مع الناس احترمونا واحترمنا. اخي شيبوب، بحكم انك دوزتي الحبس القديم والحبس الجديد، سمعنا على الحبس القديم كان داخل الكور بحال الجوطيه كيتباع فيه الحشيش الحوايج، يعني الجناوه والتقاقب موجودين. حاليا واش داكشي اللي كان في القديم باقي ولا لا؟ لا حاليا ما كاينش. كما قلتي القديم كان داكشي، وحاليا الجديد ما كاينش. كاين بنادم غادي جاي في الكور والغيس وضايع ديال الماء باغي يلعب كره، وهذا كيتريني هنا وهذا كيفلي في القبل هنا، وهذا بارك ليه شاد البيلتا هو كيقلب على داكشي اللي كاين وصافي وتسطح بحال الطوموبيلات. حيت كنا كنسمعوا ان الموظف في الحبس القديم كان الا بغى يدوز وسط الكور بوحدو يقدر ما يدوزش، خاصو يجيب معاه واحد 3 ديال الموظفين ولا 4 عاد باش يدوز. بصح. ولكن دابا ما بقاش داكشي، ما بقاش. كيدخل موظف كيتسالى كذا، عنده واحد السلطه ديال ديما وملي كتكون شي مطايفه في الكور بالماس وبدوك كورنيطات كيقول لها الكورنيطه هي ديال الباياس، واحد الجعبه طويله كيصاوبوا لها باندا كتولي بحال الجنويه، تيكونوا مطايفين. تيدخل الموظف كله كيبان لك سلتو اللي عنده شي حاجه خزانه دركه ولا لاحه وقف دارها. علاش؟ حنا علاش كنخافوا وما كنحشموش؟ يعني كون كنا كنحشموا ما غاديش نوضوا الفوضى، حنا مشدودين ونبقاو نضاربوا. وتجي دابا الله يهدي، انا كنطلب لهم الهدايه كيما كنطلب لراسي. اخي شيبوب، واش كتشوف ان الصرامه داخل السجن في صالح المسجون ولا لا؟ هي في صالح المسجون وبعض المرات ماشي في الصالح ديالها. اخي شيبوب، الله يدير شي تاويل ديال الخير. امين يا رب. الله يطلق سراح كل مسجون. امين يا ربي امين. الله يطلق سراح خويا سعيد نابل ود الكبير هنايا، ديديكاس ليه. والله يطلق سراح خويا مصطفى السراج وكريم وكاع الحباب، وخويا العروسي منتج البيض وكاع الدراري اللي خليت راه الله عمرها دار، ودراري راه مهل السنين وباغيين يتوبوا ويخرجوا ما باغيين والو. هادشي اللي كاين السيدي. اخي شيبوب، من وجهه النظر ديالك شنو السبب اللي خلى الحبس يتزير وتولي فيه الصرامه من حيث تطبيق القانون الداخلي للمؤسسه؟ كيفاش غادي يتزير الحبس اخويا وهو حيت المسجون تا هما داروا القانون ديالهم وبدلوا الاداره، وزاره العدل داروا المندوبيه غاده في الخدمه ديالها الاداره، ولكن راه كاينين خروقات. الحبس نقولوا حنا هو مزمور، ولكن علاش كيرجع بنادم للحبس؟ علاش؟ حيت ما كاينينش شي حوايج في المؤسسه خاصهم يداروا باش الانسان ملي يخرج كيخرج واحد الانسان اخر. يعني السبب اللي خلى الحبس يتزير وتولي فيه الصرامه، يعني من وجهه النظر ديالك يعني شنو السبب؟ ما عندك واش عندك شي فكره؟ انا الفكره كاينه وما كايناش. هاد الناس هادو باش غادي يولي الحبس مزير، هو الحبس ديما كان مزير.
غير هو كل وقت وكيفاش كتعيش مع دوك الناس اللي كيكونوا لداخل، لا من ناحيه الموظفين، لا من ناحيه رؤساء المعقل، لا من ناحيه المبادره المديرين. ما نقدروش نقولوا ان انتشار العنف والجريمه في هذه السنوات الاخرى والسجناء كيدخلوا وكيخرجوا كيدخلوا ما كيأثرش فيهم الحبس او ما كيعطيش نتيجه، يكون سبب رئيسي. كيكون سبب ما كيأثرش في الحبس، هو العقليه ديالو الدماغ ديالو صافي كيمشي في الاجرام. نقدروا نقولوا مثلا الا بغينا نوفروا الامن داخل المجتمع المدني خاصنا نزيروا الحبس، لاننا ولينا كنشوفوا حتى حاله العود. حاله العود موجوده بزاف، موجوده يعني، ولا العوده كاينه العوده السريعه كاع. كاينه العوده السريعه، راه كاين اللي كيخرج 3 ايام نهار. راه انا وقعت لي شحال هذه، راه خرجت 3 ايام لا 4، خرجت من السينون نهار الاثنين لقاتني مريح مع الدراري في السينون. كيفاش الله اعلم. يعني ما تكونش هاد مثلا ما قدرتش نقول لهم راه درت كارثه ورجعت، قلت لهم راه شدوني عندي متابعه شي حاجه قديمه زعما، هو راه الله يدير شي شاو. يعني هنا ما نقدروش نقولوا يعني هاد الاسباب كلها هي اللي خلات ان الحبس يتزير باش يتوفر الامن يعني في المجتمع المدني اللي كنعيشوا فيه. لان الحبس القديم هذيك الطريقه اللي كانت يعني ما قدرش تعطينا واحد خلات الجريمه انها تولي كثار وتولي منتشره. كثرت الجريمه بزاف دابا، واخا كيبان لك انت تزيار والحبس مزير وهذه على حساب الطاقات، على حساب هاد الشباب الله يهديهم الله يهدي ما خلق. راه بانهم ما كيديروا واحد الجريمه ما عارفاش شنو كتجري، غادي مسكين نهار كتجي فيه الضربه كيولي كيخلص من عمره وكلشي لابس ليه شو يدير ميسي، راه كلشي على 10. ولات معروفه دابا اقل حكم 500 صقعه عندك ال10. الله يدير شي شاوة الخير والله، انا تنقول لها 500 صقعه. واش باقا هذيك العقليه ديال دوك اللي كيقولوا حنا ولاد الحبس نخرجوا نديروا المونتيف ونرجعوا للحبس، وداخل الحبس ما كاين غير الضرب والجرح ولا حيدات؟ هي كاينه بشي وحدين لاصقه وكاينه بشي وحدين حيدات. من دوك الدراري اللي كنعرف القدام اللي كنت دوزت معاهم الاغلبيه ديالهم دخلوا سوق راسهم. كاين اللي تزواج، كاين اللي يشد عساه، كاين اللي يدير شي حاجه وريح حالته. وهذا الشيء ديال الدراري الجداد دابا الجداد راك عارف، هاد السجناء الجداد طالع ما عابط على رايبين ما على بالوش. انا كنبغي كنوصل لهم واحد الرساله باش تقل الجريمه وحق الله العظيم بلي خويا الساجن يبغي يخدم يخدمو، حتى ما صدقش معاهم يجريو عليه، حتى مشى للحبس ديك الساعه راه هما عطاوك واحد الفرصه، ماشي ما كاين لا فرصه لا والو. انت داخل في صراع مع الداش ودير حبس الدار وساد عليك وبارك وكتهرب من المشاكل ديال الناس، وراك عارف الهضره احياء شعبيه راك عارف كيدير، الناس عارفين هذا الشيء. على ذكر هاد الدراري الصغار اللي قلتي لي الله جايين في الجاد اللي كيقولوا حنا ولاد الحبس وكيدخلوا وكيخرجوا، يعني داخل السجن ما كتكونش عندهم شي امنيات، ما كيكونوش باغيين شي حاجه، ما كيكونوش كيطالبوا بشي حاجه؟ بعض المرات كتلقاه مريح معاك وكيهضر معاك وش يقول لك انا السيفيل زوين وكيبقى يشكر لك في داك الشيء وش يقول لك ودي تصيدت وكذا، واحد شويه كيبان لك دير كارثه. ويلا كنتي شدوا معايا صاحبي. الحريه لا تقدر بثمن. ما تقدرش، واخا يعطوك الكنوز ديال الدنيا والملايير رانا بوعارف شو من شر جنبان ليا ماشي غنطيحوا منهم. المهم الله يسامح، حنا كنا تنقولوا مجرمين، ولكن بحكم انا داخل السجن هو في الحريه كيبان لي احسن مني ب1100 درجه. يعني حسيتي على الحريه ديالو؟ حسيت على الحريه وليت كنقول كون كنت بحاله ولا كذا، المهم راني بخير. داكشي اللي قسم الله نجيبو وندخل الناس. اهم حاجه هي ملي كتدخل لداركم مع والديك كتكون مرتاح، ما يجيش شي واحد اللي يخسر لك الجو يدق عليك لا درت شي ولا هذه اخي بحاجه. وحنا وصلنا لواحد النيفو ديال خصك بز منك اوبليجي تدخل سوق راسك. صافي الراس سالس بارك كاع القوالب عرفناهم وكاع المساوس وكاع بزاف د الحوايج. على ذكر المساوس، المساوس ديال السجناء الجداد واش صعب من المساوس ديال السجناء القدام ولا فحال فحال؟ لا ماشي فحال وهذا دابا جداد كيقدر يدير لك مساوس سيفيل. هذاك حباس قديم، المساوس ديال الحبس القديم كانوا فيهم بزاف ديال المساوس واعرين خايبين بلا ما نذكرهم. كاين راجل اللي كيكون راجل ما كيبقاش راجل، هذا الشيء ما كاينش دابا هنا. هادو كاين مساوس ديال والو، ديال شد معاك السكار بغى يتناقض شي معاه نجي نحداك نضربك، هذه قله الرجوله ماشي رجوله. على ذكر الضرب والتخسار، يعني الغدر والتخسار داخل السجن واش كاين ولا ما كاينش؟ ودابا راه موجود 1000%. انا خليته في عكاشه 1000%. يعني يغدرك ويغفلك. بزاف ديال الناس تضربوا، كاين اللي تضرب مسكين ما فاهمش راسو كتجي الضربه، ابار اللي عارف راسو راه مضارب وراه مجند وغادي يتضارب مع ديك العصابه اللي جوقه مع جوقه 5 مع 5 كتجي فيه الضربه. وسط من المضاربه راه كيتحمل كيقول انا ضربت وتضربت. كاين انا كنهضر على اللي ما عالمش على راسو غادي كاين شي واحد الله كيدير ليه هكا. علاش؟ ما عرفتش. يعني بيناتهم حسابات خاويه. هادشي راه ما قلت لك ما نهضروش على سيدي الله. يعني على شي حاجه بسيطه كيوليو على شي حاجه بسيطه. والهيت حبسوا العامره بسحب الهيت، الله يدير لينا وليهم شي ساويلت على الخير.
واحد النقطة بغيت نناقشها معك الأخ شيبوب، يعني ملي كيدخل السجين أول مرة للحبس، يعني بحال كيدخل واحد المدرسة ديال التحرميات والجرائم، إلا تأثر بهاد التحرميات والجرائم وطبقها خارج السجن، يعني في الحالة ما نقدروش نقولوا أن السجن كيصنع لينا من إنسان مجرم محترف أكثر ما كيصلحو. ولا كيخرجوا محترف كيف ما قلتي ما كيصلحوش. يعني لا تشبع بهذوك داك العقلية. الشيء تيخرج كيولي يبان ليه اي حاجه سهله، يقدر يضرب هذا بجن واحد ديال العصبه، يقدر يبيع لهذا، يقدر يدي لهذا، كيولي عنده بحال الحريه بحال السجن. تيقول لك بحال هو ما عندوش المشكل، يعني راه صافي دخل لذاك العالم. كيما حنا واحد الوقيته كنا عزبنا الحبس ما كنتسوقوش باش خارج باش ولكن من بعد العسر يسر، الله يجعل شي بركه. الله يدير شي تاويل خير. والله العظيم هذيك الطريق ما فيهاش، كاين فيها هو، ما فيها صلاح. والله ما فيها صلاح، وندمت على عمري اللي مشى ليا في الحبس كامل، ولكن حنا تندم ما ينفع، وكندم والله اللي تيعلم على كل شيء. يعني قلة العقل والتوجيه واللي غيشد بيدك واللي غادي ما كاينش. ما دزنا بغينا نمشيو للغربه، بغينا درنا شي حوايج، ولكن ما يستاش الله. حنا غنقولوا هذا المونشيف راه حنا كنسبوا على نفسنا، ماشي انا غادي نجي ندير المونشيف باش نشد، انا كندير المشكل باش نشد اصلا، ولكن انا باغي دوك المشاكل. ولكن ملي يتهرس الراس تعيا، ماشي كتعيا من الحبس ولا واحد اخر غيسمع يقول لك حق قال لا راه ما كاينش عيا، عيا تمشي للقبر. غير كدير عقلك وكتكبر كتولي تفرق ما بين هذه حلال وما بين هذه حرام. كتقول الله يجعل شي بركه. عيسى مشى وصل 40، خاص الخير ديالو وعفوا يغلب على الشر ديالو. الا ما غلبش خيرك على شرك راه بقيتي غادي في ذاك الطريق تموت. كيقول لك الله يجعل الاخر ديالنا احسن من الاول. ما كيف ماشي وحدين كنعرفوهم من المدينه راه بقاو كيضربوا بالحبس سماتو. انا واحد صاحبي دابا راه قدو قد با كنعرفو يلاه خرج 74 سنه. والله من الاحسن تدخل سوق راسك، ولا جات شي حاجه من عند الله مرحبا، ما تجيش انا نلعب. اخ شيبوب، واش كاينين شي حوايج وانت داخل السجن يعني كيعطيوك طاقه ايجابيه؟ حوايج اللي غيعطيوك طاقه ايجابيه هما ملي تيجيو عندك والديك الزياره، كتشوفهم وكتريح معاهم وكتبوس لهم راسهم وكتعنقهم وكتضحك معاهم شويه، واخا انت كتمشي وعارف راسك مسبب لهم في العذاب ومسخسخين، وهذا يسوى يدفعهم وهذه ما تسواش، هذه تقلبهم، هذا التقلاب ديال العيالات تما راه ما نعاودش لك كيفاش، وتا الرجالات هما كيحيدوا لي حوايج وكذا. تبغي حتى والديك يتموجين عندك، امك اللي والداك قدوه ديالك هي والاب ديالك، واحد قرا شويه يبدا يقرا شي تقلاب ما عرفتش. انا وحق الله خارج من الزياره وانا 4 شهور ما صارش، نرجعو عندي الدار خرجت كنهضر مع واحد الدري صاحبي، واجي عندي واحد الدري قال لي اخويا بقات فيا امي، قلت لي مالك اخويا؟ انا ما نعرفوش الدري، غير هو مسكين ديك الحرقه اللي عنده داخل في نفسه بغى يخوي عليا. قال لي امي بقات كتبكي، قلت لها امي علاش تبكي عليا؟ انا راه اللي عطاها صار اللي عطا الله عطاه. قالت لي لا وليدي ما بكيتش عليك انت، انا عارفك في الحبس، بكيت على التقلاب اللي قلبوني. قالت لي ما كنحس بيديا، يعني كيقلبوني تقلاب خير بهذا اللغه، حنا ما بغيناش نخسروها. دابا المراه كتقلب، المراه شي تقلاب خصها تقلب بحكم ان مثلا كيدخلوا المخدرات وحدين اخرين هما اللي كيخسروا. ولكن كاين واحد العيالات مساكن ما دايرين والو، كتجي تتقلبهم، وانت شكون السبب في هذا الشيء؟ حنا نرجعوا للموضوع، وهو انت اللي كدير الجريمه، انت اللي جبتي امك لهذاك الموقف اللي حطيتيها فيه. هي هذيك الموظفه راه كدير الخدمه ديالها، راه الا تسربت شي حاجه ولا شي حاجه راه هي المسؤوله. يعني هي راه كاينين كيقول لك حوته كتخنى الشوارع، راه تقدر مثلا شحال من وحده راه ما هزت حتى شي حاجه، ولكن كاينه وحده اللي تقدر تدوز. كاين داكشي، الا دوزاتو وحده راه وحده 100 ما غدوزش. والله كاينين شي وحدين عركوا مساكن والله يدير لهم شي شهوات خير، ولكن كيفاش كيعرف؟ راه كيكون الساجين ولدهم وكيبقى يهضر بالتليفون وكيخرج لهم واحد الشويه كيطمعهم، كيبان لهم الفلوس كيبقاو لاعبين معاه، كيعركوا كيخلصوا. كما الدري راه مو خدات 5 سنين، جيبها لي داكشي فليكوش ديال الدري صغير، ولدها اللي خرج عليها، ولدها اللي جابها وجيبها معاه ترابيه طمعها. اخي شيبوب، بهذه العقليه ديال دابا الا رجع بك الزمان للصغر، واش كنتي غتمشي في نفس الطريق اللي مشيتي فيها دابا؟ لا ما مشيتش فيها، والله تيشهد على كلامي، حيت مشيت في الطريق الخايبه بزاف، وما عرفتش خايبه، ما عرفتش خايبتها. فقت وعقت ضربوني الحيوطه ديال الحباسات وجا وقت الحباسات، وشفت شحال من مؤسسه وشحال من وجوه، وعرفت داكشي راه من النواب. الحقيقه راه هي الانسان يكون بخير مع نفسه وتصالح مع الذات ديالو ويبعد من الاجرام ويمشي في طريق زوينه. وهذه نصيحه كنعطيها للشباب ان اللي راه طالعين يبعدوا من داكشي ديال الخيب ويبقى عايش بخير، يبيع ويشري، يمشي يخدم، يدير تكوين، يدير شي حاجه اللي غترجع عليه بالنفع بالكبر. الا بقى غادي في الاجرام راه غادي يولي اكثر منا حنا، وهذا ما كاين. والله يعفو على الجميع.
اخي الشيبوب، المنحرف مني كيتوب، شنو هي المشاكل اللي كتقدر تواجهه في حياته؟ المشاكل اللي كتواجهو خويا هي ملي كيتوب ويتصلح الانسان السجين كيبغي يمشي يخدم، ما كيقبلوش كانه مواطن مغربي، كيولي في النظر ديالهم هذا يعني خطر على المجتمع حتى الخارجي، يعني هذا عنده سوابق عدليه، يعني كتولي عدم الثقه، كيبقاوش يقبلوك تخدم على اساس بانك انت ساجن. انا كيف ما سبق لي ودخلوا لي ناس ومشيت لواحد الشركه بلا ما نقولوا السميه ديالها، ومشيت عندهم وهضر معايا وقال لي سير جيب السي في واللعيبات، مشيت عاوتاني جبت السي في وخديتو ليهم، يعني هادشي كامل درتو انا في ظرف 10 ايام، ديت السي في وعاود ترجع تعاود عيط ليا قال لي جي، مشيت عاوتاني للشركه قال لي لا فيش بوميتريك وديك ديال شهاده السكنه ديال الكوميسيريه وربع تصاور. قلت له ودي استاذ راه غنجيب لك هاد الوثائق ولكن ديك لا فيش بوميتريك راه عندي واحد الصوبيق قدام. ويقول لي واش دابا عندك شي حاجه؟ قلت له ما عندي والو دابا انا باغي نخدم. ويقول لي يكون خير. نهار الجمعه باش غنمشي عيط لي نخدم، عيط لي قال لي اخويا اسمح لي راك مدوز الحبس ما خدمتش. هذا هو اللي كيخليك ملي كتوب وكتبغي تمشي مع جناب الحيط كيخرجوك على جناب الحيط، انت باغي خديمه. واش انا الشطابه كيدخلوا لها عباد الله شبعانين حبس، جات عندنا حنا وفرانات، يعني هنا ما كيخليكش تحاول دير شي حاجه انت خايبه، انت راه مع راسك زوين وما تاذيش الناس وما غضرب المهم شي حاجه اللي هي خايبه ما غديرهاش، وغتبغي تخدم ما غيقبلوكش. واليوم غدا شهر شهرين عام عامين كطج كتولي يجيك الشيطان وانت كبر في واحد الدرب اللي ماشي حتى الليل، كتولي كضطر كتولي شاد حتى الحشيش ولا شاد شي حاجه ايوا اللي كتلقى كاع البيبان تسدو في وجهك، كلشي تسد في وجهك، كيبقى يبان لك هذاك الباب كتاكل منه واحد شويه. كانسان خصك تخدم، حنا الحق عاطينا في الدستور باش نخدموا، وخاص وجهنا نخدموا نعيشوا العيش الكريم. هذا وكنوجه رساله لاي مسؤول على السجناء اللي خرج استشهادين يخدموه ويشوفوا الحاله ديالو، كان منضبط وغادي مزيان يخليوه خدام، بان لهم دار شي حاجه يخرجوه، حتى لا دار الجريمه غيقولوا انا راه عطاتني فرصه وما دخلش، وانا الحمد لله ما عطاتنيش فرصه. وكنبغي نوصل واحد الرساله لديك المؤسسه ديال محمد السادس لاعاده ادماج السجناء، باش هما يشوفوا من حالنا ويحاولوا يديروا معنا شي حاجه. راه الله يعفو راه عيينا، انا ما عمرني وصلت عندهم كاع. هذه من بين المشاكل اللي كيتعرض لها المنحرف ملي كيتوب. ما كايناش شي مشاكل اخرى كتواجهوا في حياته؟ كاين بزاف مثلا بحال الحقره من طرف بعض ملي كيشوفوك دخلتي سوق راسك هذوك. لا هذوك اسمح لي كما نقطع في المك بالعسل، دابا ملي انت كتشوف وكتحاول تبعد على ديك الطريق ديال الحبس، كاين واحد النوع كيسحبك انت، يعني دمدمتي ولا تخلعتي من داك القونت ولا خايف منه ولا شي لعيبه كيولي باغي يركب عليك، وانت راه ماشي هكاك، راه غير انت بعدتي من المشاكل وبغيت ترجع مع والديك وعرفتي ديك الطريق راه النهايه ديالها راه كتسالي بالحبس غتبقى تموت فيه. تقبح قد ما قبحتي، ولا من الاحسن تكون مندمج وتمشي في طريق زوينه، ربي راه غيسر لك الامور. والجهد كيمشي والصحه كتمشي، الانسان تيكبر ما غيبقاش صغير، راه دابا 20 هي 40 و40 هي 60، هذا لا يعقل. الانسان ما كاينش شي واحد ما بقى صغير وحتى شي واحد ما غيبقى، يعني الانسان كيتزاد صغير راه كيكبر كيمشي كيودع بسلامه تنتلاقاو عند الله يوم القيامه. اخي شيبوب، واحد الظاهره كنشوفها في بعض السجناء ملي كيدخلوا سوق روسهم، يعني كيوليو بحال الا كيوليو يتخلواو، مثلا كيولي كيدير واحد الطريقه اللي كيقولوا لها حبس الدار، كيدخلوا كيسد عليه وما كيبقى يهضر مع حتى شي واحد، ما كيتكلم مع حتى شي واحد، يعني بحال في الحبس كيدارهم، ربما يقدر ما يبقاش يهضر معاه، كيسد على راسو واحد المده طويله، عاد من بعد كيقدر انه يحل على راسو ويخرج للمجتمع. يعني واش عندك شي تفسير لهاد الظاهره؟ كاين اخويا واحد التفسير، كاين واحد النوع، دابا انت ملي كتخرج كدير حبس الدار كيكون كلشي طالع لك في راسك، وتا دوك ديال ولاد دربكم والصحاب وكذا، يعني انت راك عارفهم كيدايرين، وكش عليه ريحتي مع شي واحد وكيبقى فيه الهضره والناس غادا جايه وهو كيغوت وبحال قبيح وبحال كذا، داكشي كيولي يضرك في راسك، او انت عاديز وكتشوفو كيضرك في راسك، كتقول راه من سد عليا راه عندي تليفوني نشدو ونتفرج في التلفازه ومرتاح بخير. هادشي علاش كيبغي يدير الانسان حبس الدار، ما كتبقاش عندك القدره انك تشوف عباد الله ولا تدوي معاهم ولا تهضر معاهم، كتبقاش ديك الطاقه صافي، كتولي باغي تعيش ولا شي غادي يسحبك بالتوحد، ولكن انت راه بحال كتعالج راسك براسك، ومع واحد الوقيته كتولي تخرج تريح مع الدار شويه وكتشوف الناس تعزل، هذا زوين هذا خايب هذا صالح ليا هذا ما صالحش ليا، ما صالحش ليا بسلامه اخويا سير خليني عليك، ما صالح ليا مرحبا نصاحب معاك نبرك معاك. يعني بحال كتولي تعالج راسك براسك، كتعالج راسك، كتجنب المشاكل وكتحاول تعاون راسك، لانك في هذيك اللحظه تقدر انك تصرف شي تصرف ماشي هو هذا. هو التفسير، وكاين ملي تخرج ما تعاودش تريح عاوتاني مع نفس الاشخاص اللي هما كيدوك الاجعاج براسك اللي كيعطوك الطاقه السلبيه.
السلبيه كانت حاجه ايجابيه مرحبا، كانت سلبيه تتبقى ديما انت الحياه ديك تبغي تهرب منه. حيت علاش باغي تشوف ما احسن، حيت هذيك البيئه كبرتي فيها وعشتي فيها، وداك الشيء بكثرة ما كبرتي فيها وعشتي فيها ودخلتي للحبس وخرجتي ولا كيضرك هذاك الشيء في راسك. وانت داخل لواحد العالم ديال التوبه، خصك تكون واحد الانسان زوين وتبعد كاع من داك اللي خايب، وخا غير ما كيضاربش هذاك الخاوي حتى هو تبعد منه. وملي كنشوفك بعدتي منه وكدير عبد الصدر ما كتخرج كيستقبلك استقبال خويا الزوين كاين بخير لاباس وين غبرتي، الله يحفظك خويا راه كنت هنا في الدار كذا اجي انا غنجي وكديرها كتبقى تستحمل. وانا واحد مابقاش كنستحملو كاع، كيتفرج فيا ويسمع بلا ما نقول سميتو. اخي شيبوب، على ذكر التوبه، شنو هي الرساله اللي تبغي توصلها للشباب والمراهقين اللي ما واضحاش لهم الصوره بخصوص عالم الانحراف؟ واللي بغي نوصلها للشباب والرساله اللي بغي نقول لهم هي خويا الله يرحم لك الوالدين، بقى حدا الوالدين ديالك وعيش بما يرضي الله وغتبقى مرتاح. والله ما يغرك هذا قبيح ولا هذاك مجرم، خليهم. المهم انت نقعد راسك ورجع، وغتطور واحد 10 سنين ولا 15 عام وغتفكر الهضره اللي قال لك خوك شيبو دابا غتلقى راسك احسن من هذاك ب1000 درجه. علاش ما مشيتيش في طريق الانحراف؟ صبرتي. كيما انا اصدقائي دابا كاينين شي وحدين الله عمرها دار ما مدوش الحبس، وصديق ديالي كيبرك معايا في قهوه ولا هادي وكيناقش معايا وكيقول لي سي محمد انت ماشي داير الطريق بعد، حيت انا كنت مصاحب الزوين ومصاحب الخير. والحمد لله هذه النصيحه مني للشباب. الا كنتي مع شي واحد في الحومه ديالكم، حنا ولاد الاحياء الشعبيه راه عارفين، مصاحب مع شي واحد وتيبان لك عنصر غيخرج عليك، بعد منه. بعد منه اخويا، نصيحه لله، بعد منه خليه. حيت غتجي فيه ما جاتش اليوم غدا، ما جاتش هاد الشهر الجاي، يعني طيح وما تخلصش ليا مع نصيحه مني بعد من هذوك الوجوه حيت ما غيتقادوش. والله يعفو على الجميع. فعلا اخ شيبوب، الله يعفو على الجميع، وشكرا لانك قبلتي الدعوه وفتحتي لنا قلبك، وهذا اكبر دليل انك ما راضيش على هذا الوضع اللي انت فيه. باب التوبه راه دائما مفتوح، خاص غير الاراده والدعم والمسانده. الى هنا ناتي الى نهايه هذه الحلقه، ويتجدد لقاؤنا في حلقه جديده ومع ضيف جديد، والسلام عليكم. السلام عليكم خويا دريبي، وتحياتي واحتراماتي للجميع وخوتي لي فان وكاع المتتبعين وكاع المشاهدين. وحنا هادشي كنديروه للعبره ماشي لشي حاجه اخرى، والانسان كنطلبوا ليه الهدايه، والله يهدي جميع امه محمد. واحتراماتي وتحياتي للجميع المتتبعين الاوفياء ديال خويا دريبي تي في وديال الاخ شيبوب. ما تنساوش دوزوا القناه ديالو شيبوب محمد اللي بالعربيه، راه فيها قصص ديالو وفيها يعني بزاف الحكايات اللي كيحكي اللي فيها العبره. مرحبا اللي جا عندي من هذا الاخ دريبي، راه بحال الاخ ديالي ومحسوب من العائله، واحتراماتي للجميع. السلام عليكم. وعليكم